السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض شنطة بناتي، شنطة دوار الشمس. شكلها جميل جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. أتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رأيكم ايه في الشنطة وبتشاهدوني من أي بلد. ولو لسه أول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني يسعدني اشتراككم في القناة، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. انا هشتغل بخيط مكرمية مصري متوسط السمك، سمك 3 ملي، وابرة رقم 5 مليمتر. تقدروا تشتغلوا باي نوع خيط يكون مناسب مع الابرة المناسبة ليه، وتشتغلوا بنفس الطريقة اللي انا هشتغل بيها معاكم النهاردة. وتقدروا كمان تتحكموا في المقاسات، تكبروا او تصغروا حسب المقاسات اللي انتوا عايزينها. هبدأ بسم الله. بعمل عقدة البداية وهشتغل 22 سلسلة وهنشوف مقاسهم كام سنتي. ال 22 سلسلة مقاسهم 20 سنتي بالظبط. طبعا لو حابين تكبروا المقاس هتزودوا عدد السلاسل، ولو حابين تصغروا المقاس هتقللوا عدد السلاسل. بعد كده برتفع سلسلة وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي انا هشتغلها، وبسيبها وبرجع على ال 22 سلسلة اللي قبلها وبشتغل غرز حشو. معايا لفة على الإبرة، بفوت آخر سلسلة اللي هي الارتفاع وبدخل في اللي قبلها في منتصف حرف ال V هنا كده تحت اللفة الخلفية أو الحلقة الخلفية، وبسحب الخيط. أصبح معايا لفتين على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من اللفتين. دي طريقة غرزة الحشو. بحط علامة في أول غرزة عشان أعرف بداية السطر ونهايته، لأن هشتغل بشكل حلزوني داير ما يدور من غير ما أقفل بمنزلقة. بعد كده بكرر على كل السلاسل. السلسلة التانية بدخل في منتصف حرف ال V تحت الحلقة الخلفية وبسحب الخيط. أصبح معايا لفتين، بسحب الخيط من اللفتين. بكرر بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر سلسلة هنا عند خيط البداية. وصلت آخر سلسلة عند خيط البداية هشتغل فيها 3 غرز حشو. بجيب طرف الخيط ده كده مع الحلقة الخلفية وبشتغل عليه غرز الحشو كده. 1 2 3. كده أنا اشتغلت في آخر سلسلة 3 غرز حشو. بعد كده بلف الشغل وهرجع على الجنب التاني من سلسلة البداية، وبشتغل قصاد كل غرزة غرزة واحدة في الحلقة الأمامية بتاعت سلسلة البداية اللي أنا سبتها. لو رجعت بالشغل بتاعي كده أنا اشتغلت الجنب الأول في الحلقة الخلفية وسبت الحلقة الأمامية لسلسلة البداية. لما بلف الشغل بتاعي هشتغل الجنب التاني في الحلقة الأمامية اللي أنا سبتها من سلسلة البداية، يعني تحت طرف واحد بس من الخيط. بدخل هنا كده وبشتغل غرزة حشو، وبكمل قصاد كل غرزة غرزة لحد ما اوصل لاخر غرزة هنا عند العلامة. وصلت هنا عند اخر غرزة في السطر، عند اول غرزة انا بدأت بيها وحطيت فيها العلامة. بشتغل معاها في نفس المكان غرزتين حشو تحت لفتين من الخيط
عشان اكملهم 3. 1 2. كده انا خلصت السطر الاول، اشتغلت 46 غرزة حشو. اشتغلت هنا 3 وهنا 3، اول غرزة اللي انا بدأت بيها وحطيت فيها العلامة، ورجعت اشتغلت معاها كمان غرزتين، اصبح العدد 3. يبقى هنا 3 وهنا 3، وعندي هنا في المنتصف 20 غرزة حشو في الجنب الاول، وقصادهم 20 غرزة في الجنب التاني، اصبح العدد 46 غرزة حشو. هرتفع بالشغل بتاعي على نفس العدد، مش هعمل تزايد تاني خلاص، بشكل حلزوني زي ما اتفقنا، داير ما يدور من غير ما اقفل بمنزلقة. بشيل العلامة من اول غرزة وهبدأ السطر التاني مباشرة. هشتغل تحت الحلقتين، بدخل في اول غرزة تحت الحلقتين تحت حرف الفي في الغرزة كلها، وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة حشو في السطر التاني. بحط العلامة في اول غرزة عشان اعرف بداية السطر ونهايته، وبشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. الغرزة التانية تحت الحلقتين، بكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر التاني. وصلت اخر السطر التاني واشتغلت اخر غرزة. عدد الغرز اللي اشتغلتها 46 غرزة، نفس العدد اللي اشتغلته في السطر الاول لان ما عملتش تزايد. بقى الشكل زي ما انتم شايفين، ده شكل القاعدة بتاعت الشنطة. بقلب كده وبظبط الشغل بتاعي. طبعا لو حابين تزودوا القاعدة بتشتغلوا على الثلاث غرز اللي هنا، كل غرزة غرزتين، هيبقوا 6 في السطر التاني. والثلاث غرز اللي هنا تشتغلوا 6 غرز برضو، كل غرزة تشتغلوا فيها غرزتين. ده هيكون شكل القاعدة بتاعت الشنطة. قبل ما ابدأ السطر التالت هنضف خيط البداية. بنضفه في الحلقات اللي انا سبتها من سلسلة البداية، اللي هي كانت الحلقة اللي هي في ظهر السلسلة. بعد كده بقلب القاعدة وهبدأ السطر التالت مباشرة. بشيل العلامة من الغرزة الأولى وبشتغل مكانها أول غرزة في السطر التالت تحت الحلقتين. الشغل كله هيكون تحت الحلقتين لحد ما اخلص الشنطة. بحط العلامة في الغرزة الأولى وبشتغل بنفس الطريقة، بشتغل في كل غرزة غرزة لحد ما اوصل لاخر السطر. بشيل العلامة وببدأ السطر الرابع وهكذا، وبرتفع بالشغل بتاعي على ال46 غرزة لحد ما اوصل للمقاس المناسب، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات كام سنتي. انا كده ارتفعت 16 سطر من غرز الحشو على ال46 غرزة لحد ما وصلت لمقاس 16 سنتي في ارتفاع الشنطة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. هنشوف المقاسات مع بعض. مقاس الارتفاع 16 سنتي بالظبط. طبعا تقدروا تزودوا او تقللوا زي ما انتم عايزين. ومقاس العرض 22 سنتي. سلسلة البداية كان مقاسها 20 سنتي، بعد ما اشتغلت عليها غرز الحشو المقاس اصبح 22 سنتي. ده شكل الشنطة. غرزة حشو داير ما يدور، شكلها جميل جدا. ودي الشنطة من الداخل.
بعد كده هشتغل غرز منزلقة على الفتحة بتاعة الشنطة كلها عشان تبقى ثابتة ومتماسكة اكتر. طبعا لازم اوقف شغل عند الجنب اللي فيه العلامة هنا كده عشان عدد السطور في الجنب الامامي يبقى متساوي مع عدد السطور في الجنب الخلفي. بشيل العلامة من اول غرزة وهشتغل غرز منزلقة تحت الحلقتين. بدخل كده في اول غرزة تحت حرف الفي في الغرزة كلها تحت الحلقتين وبسحب الخيط وبعد كده بسحبه من الحلقة اللي على الابرة. دي طريقة غرزة المنزلقة. بكرر على كل الغرز لحد ما اوصل لاخر السطر. طبعا لو مش حابين تشتغلوا سطر المنزلقة مفيش مشكلة، بتقصوا الخيط وبتنضفوا الخيط الزيادة. هيبقى شكلها كده، شكلها جميل جدا وبتدي سمك للسطر الاخير، بتخليه عريض شوية. هكمل بنفس الطريقة منزلقة على الفتحة كلها لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت اخر سطر المنزلقة هقص الخيط وهنضف الخيط الزيادة. بعد ما قصيت الخيط بسحبه من اخر غرزة، من اخر غرزة منزلقة من منتصف حرف الفي من هنا كده وبلضمه في ابرة التنظيف. بعد كده بفوت اول غرزة منزلقة انا بدأت بيها وبدخل تحت الغرزة التانية تحت الحلقتين وبسحب الخيط وبرجع تاني لاخر غرزة اللي انا سحبته منها وبدخل في منتصف حرف الفي وبعدي بالخيط ناحية الداخل. كده انا كونت سلسلة حلت محل المنزلقة الاولى اللي انا فوتها تحت ووصلت الغرز كلها ببعضها كأن مفيش قفلات عندي خالص. بعد كده هظبط الجزء ده كده بالخيط اللي معايا عشان ما يبقاش عندي جزء عالي وجزء واطي. بدخل بقى تحت غرز الحشو بتاعت السطر الاخير وبسحب الخيط مرتين تلاتة كده عشان اظبط الغرز. خلاص كده بنضف الخيط الزيادة داخل الشنطة تحت غرز الحشو. هنضف الجزء ده كله تحت الغرز وارجع لكم تاني. بعد ما نضفت الخيط الزيادة بقى الشكل زي ما انتوا شايفين، شكلها جميل جدا. ده شكل القاعدة وده شكل الشنطة من الداخل. بعد كده هجيب الخيط والإبرة ونشوف هنشتغل القلاب ازاي. بعمل دايرة سحرية بالطريقة دي كده وهشتغل داخل الدايرة 6 غرز حشو. بسحب الخيط من قلب الدايرة وبرتفع سلسلة وبسلك طرف الخيط بتاع البداية عشان اعرف اقفل الدايرة كويس جدا. وهشتغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. كده انا اشتغلت اول سطر داخل الدايرة 6 غرز حشو. بسحب طرف الخيط بتاع البداية وبقفل الدايرة كويس جدا
وهقفل السطر الاول بغرزة منزلقة في اول غرزة انا بدأت بيها تحت الحلقتين. بدخل كده تحت حرف الفي بتاع غرزة الحشو الاولى وبسحب طرف الخيط، وبعد كده بسحبه من الحلقة اللي على الابرة، وبعد كده بسحبه من الحلقة اللي على الابرة. كده انا اشتغلت اول سطر داخل الدايرة السحرية 6 غرز حشو. نخلي بالنا برتفع سلسلة وهبدأ السطر التاني. هشتغل السطر التاني تزايد في كل الغرز. يعني ايه تزايد؟ يعني بشتغل في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض. اول غرزة هنا المفروض ان انا هشتغل فيها غرزتين، بس انا هشتغل فيها غرزة واحدة، والغرزة التانية من التزايد بشتغلها في غرزة المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر الاول. دي هتكون طريقة الشغل في السطور اللي انا هشتغلها عشان قفلات السطر ما تبانش في الدايرة اللي انا هشتغلها. بعد ما ارتفعت السلسلة بدخل في اول غرزة تحت الحلقتين وبسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو واحدة، وبعد ما اخلص السطر التاني هشتغل الغرزة التانية اللي هي المفروض معاها في نفس المكان، هشتغلها في المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر الاول. بعد كده بشتغل في كل غرزة غرزتين حشو لحد ما اوصل عند المنزلقة الاخيرة اللي انا قفلت بيها السطر الاول. الغرزة التانية بشتغل فيها غرزتين، 1 2. الغرزة التالتة بشتغل غرزتين، 1 2. الغرزة الرابعة بشتغل غرزتين، 1 2. الغرزة الخامسة بشتغل غرزتين، 1 2. الغرزة رقم 6 بشتغل فيها غرزتين، 1 2. كده انا وصلت عند المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر الاول واشتغلت 11 غرزة حشو. هشتغل الغرزة رقم 12 والاخيرة اللي هي المفروض كانت مع اول غرزة في نفس المكان، بشتغلها في المنزلقة بتاعة السطر الاول. كده انا اشتغلت السطر التاني 12 غرزة حشو. هقفل السطر بنفس الطريقة، بسيب السلسلة الارتفاع وبدخل في اول غرزة حشو انا بدأت بيها تحت الحلقتين وبسحب الخيط، وبعد كده بعمل منزلقة. هشتغل السطر التالت ازاي؟ بشتغل غرزة تزايد وغرزة فردي. يعني الغرزة بشتغل فيها غرزتين والغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة واحدة. بعد ما قفلت السطر بمنزلقة برتفع سلسلة، والمفروض ان انا هشتغل اول غرزة هعمل فيها تزايد يعني غرزتين مع بعض، بشتغل غرزة واحدة زي ما عملت في السطر التاني، والغرزة التانية من التزايد بشتغلها في المنزلقة بتاعة السطر التاني. اول غرزة هنا المفروض ان انا هبدأ بتزايد بشتغل غرزة واحدة، الغرزة التانية بشتغل غرزة واحدة، وبعد كده بكرر تزايد وفردي لحد ما اوصل لاخر السطر. الغرزة التالتة بشتغل فيها تزايد يعني غرزتين حشو مع بعض. الغرزة الرابعة بشتغل غرزة واحدة، وبكرر بقى بنفس الطريقة تزايد وفردي لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت كده اخر غرزة في السطر بشتغل غرزة فردي. وصلت عند المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر التاني بشتغل فيها الغرزة التانية بتاعة التزايد الاول اللي انا بدأت بيه. كده انا زودت 6 غرز على ال 12 غرزة، يعني اصبح العدد 18 غرزة حشو في السطر التالت. هبدأ السطر الرابع بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا بدأت بيها، وبرتفع سلسلة وبشتغل تزايد واتنين فردي. اول غرزة اللي هي المفروض فيها تزايد بشتغل غرزة واحدة، والغرزة التانية من التزايد بشتغلها في اخر السطر في المنزلقة بتاعة السطر التالت. بعد كده بشتغل 2 فردي، 1 2. الغرزة رقم 4 بشتغل فيها تزايد، 1 2 في نفس الغرزة، وبعد كده بشتغل 2 فردي. هكرر بنفس الطريقة بشتغل تزايد واتنين فردي لحد ما اوصل لاخر السطر الرابع.
كده انا وصلت اخر السطر الرابع. هشتغل اخر غرزة في المنزلقة بتاعة السطر الثالث اللي هي المفروض كانت مع اول غرزة انا بدأت بيها، يعني بتاعة التزايد الاول. عدد الغرز اللي اشتغلتها في السطر الرابع 24 غرزة حشو. هقفل السطر بمنزلقة بنفس الطريقة. في اول غرزة انا بدأت بيها تحت الحلقتين بسحب الخيط وبسحبه من الحلقة اللي على الابرة. هبدأ السطر الخامس برتفع سلسلة، وهبدأ برضو بتزايد بشتغل غرزة واحدة منه، والغرزة التانية هشتغلها في آخر السطر في المنزلقة بتاعة السطر الرابع. كده أنا المفروض أنا عملت تزايد، هشتغل 3 فردي. هكرر بنفس الطريقة تزايد و3 فردي لحد ما أوصل لآخر السطر الخامس. كده أنا وصلت آخر السطر الخامس واشتغلت آخر تزايد و3 فردي. وصلت عند المنزلقة اللي أنا قفلت بيها السطر الرابع، بشتغل فيها الغرزة بتاعة التزايد الأول اللي أنا بدأت بيه. بدأت هنا بأول تزايد اشتغلت غرزة واحدة بس، وقلت لكم إن أنا بشتغل الغرزة التانية في آخر السطر. كده أنا اشتغلت 5 سطور. عدد الغرز في السطر الخامس 30 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة بنفس الطريقة، وبعمل معاينة على الشنطة عشان أشوف مقاس القلاب. أنا هكتفي بال5 سطور اللي أنا اشتغلتهم، وهقول لكم مقاسهم كام سنتي. بقص الخيط وبسحب الخيط من آخر غرزة، بعديه ناحية الخلف. وطبعا الخيوط الزيادة دي كلها هنضفها بإبرة التنظيف تحت الغرز من الخلف. بعد كده هجيب الخيط الأصفر وبوصل الخيط من أول غرزة أنا ببدأ منها هنا كده، وبرتفع 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. بفوت السلسلة رقم 6 وبحسبها ارتفاع، وبرجع على ال5 سلاسل وبشتغل 5 غرز حشو. ممكن نشتغلهم 5 منزلقة. 2 3 4 5. بدخل في منتصف حرف الفي تحت الحلقة الخلفية للسلسلة وبشتغل غرز الحشو. كده أنا فوتت سلسلة اللي هي رقم 6 واشتغلت 5 غرز حشو على ال5 سلاسل. بعد كده هشتغل 3 غرز حشو في ال3 غرز اللي عليهم الدور هنا. 1 2 3. وبكرر بنفس الطريقة، برتفع 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. بفوت السلسلة رقم 6 وبرجع على ال5 سلاسل اللي قبلها وبشتغل 5 غرز حشو. كده أنا ارتفعت 6 سلاسل وفوتت السلسلة رقم 6 وحسبتها ارتفاع، ورجعت على ال5 سلاسل اللي قبلها واشتغلت 5 غرز حشو. هكرر بنفس الطريقة، بشتغل 3 حشو تحت الحلقتين. 1
2 3. هيبقى الشكل كده. برتفع 6 سلاسل وبفوت السلسلة رقم 6 وبرجع على الخمسة اللي قبلها وبشتغل 5 غرز حشو لحد ما ارجع هنا عند نقطة البداية، بشتغل 3 حشو وبرتفع 6 سلاسل وبكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت اخر السطر واشتغلت اخر 3 غرز حشو وبقى الشكل كده. اشتغلت على ال30 غرزة اللي كانوا في اخر سطر في الدايرة، اشتغلت 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هقول لكم مقاس الدايرة كام سنتي. مقاس الدايرة اللي انا اشتغلتها باللون البني 8 سنتي بالظبط. طبعا عايزة اقول لكم عدد السلاسل اللي انا بدأت بيها اللي هم ال6 سلاسل هنا حسب مقاس الشنطة بتاعتكم، حسب مقاس الشنطة بتاعتي. طبعا لو مقاس الشنطة عندكم اكبر من كده هتزودوا عدد السلاسل، ولو المقاس اقل هتقللوا عدد السلاسل. بعد كده هبدأ السطر التاني. هبدأ مباشرة هنا كده على ال5 سلاسل اللي انا اشتغلت عليهم 5 غرز حشو في الجنب ده. هبدأ في اول غرزة هشتغل غرزة حشو، في الغرزة التانية هشتغل غرزة نص عمود. غرزة نص عمود باخد لفة على الإبرة، أصبح معايا لفتين. بدخل في الغرزة التانية وبسحب الخيط، أصبح معايا 3 لفات على الإبرة، بسحب الخيط من ال3 لفات مرة واحدة. دي طريقة غرزة النص عمود. في الغرزة التالتة بشتغل غرزتين عمود بلفة في نفس الغرزة، 1 2. في الغرزة الرابعة بشتغل غرزة نص عمود، والغرزة الخامسة بشتغل غرزة حشو. بعد كده بشتغل في السلسلة اللي انا فوتها ارتفاع هنا كده، بشتغل غرزة منزلقة وبرتفع سلسلة وبشتغل في نفس السلسلة غرزة منزلقة تانية، وبرجع على ال5 غرز حشو اللي في الجنب ده وبشتغل في اول غرزة غرزة حشو تحت الحلقتين، في الغرزة التانية غرزة نص عمود، في الغرزة التالتة غرزتين عمود بلفة، في الغرزة الرابعة بشتغل غرزة نص عمود، في الغرزة الخامسة والأخيرة بشتغل غرزة حشو. يبقى أنا كده بدأت بغرزة حشو، غرزة نص عمود، غرزتين عمود بلفة في نفس الغرزة، غرزة نص عمود وغرزة حشو، منزلقة وسلسلة ومنزلقة، وبعدين في الجنب التاني حشو ونص عمود واتنين عمود بلفة في نفس الغرزة ونص عمود وحشو. هكرر بقى بنفس الطريقة. عندي هنا ال3 غرز حشو اللي هنا، بسيب اول غرزة وبدخل في التانية اللي هي في المنتصف، في منتصف ال3 تحت الحلقتين وبعمل منزلقة. هكرر معاكم كمان مرة. بروح على الجزء ده كده، في اول غرزة هنا بشتغل غرزة حشو، الغرزة التانية بشتغل غرزة نص عمود، في الغرزة التالتة بشتغل غرزتين عمود بلفة في نفس الغرزة، في الغرزة الرابعة بشتغل غرزة نص عمود، في الغرزة الخامسة والأخيرة بشتغل غرزة حشو. وصلت عند السلسلة اللي هي كانت رقم 6 اللي أنا سبتها ارتفاع، بدخل فيها تحت الحلقة الخلفية وبسحب وبعمل منزلقة، وبعد كده برتفع سلسلة وبدخل تاني في نفس السلسلة وبعمل منزلقة، وبرجع على الجنب التاني عندي 5 غرز حشو. أول غرزة من ال5 بشتغل فيها حشو،
تحت الحلقتين. التانية بشتغل غرزة نص عمود تحت الحلقتين برضو. الغرزة التالتة بشتغل غرزتين عمود بلفة في نفس الغرزة، يعني بعمل فيها تزايد. الغرزة الرابعة بشتغل غرزة نص عمود. الخامسة والأخيرة بشتغل غرزة حشو. بروح على الثلاث غرز حشو اللي هنا، بسيب أول غرزة وبدخل في التانية اللي هي في منتصف التلاتة تحت الحلقتين، وبسحب وبعمل منزلقة. وبكرر تاني، بسيب الغرزة رقم 3 من الحشو وبدخل هنا في الجزء ده كده في الغرزة الأولى، وبسحب وبعمل حشو. في التانية بعمل نص عمود. في التالتة بعمل عمودين بلفة في نفس الغرزة، 1 2. في الرابعة بعمل نص عمود. في الخامسة والأخيرة في الجنب ده بعمل حشو. وصلت عند السلسلة رقم 6 اللي أنا سبتها ارتفاع من ال6 سلاسل. بدخل في الطرف الخلفي منها وبعمل منزلقة وبرتفع سلسلة، وبدخل تاني في نفس السلسلة رقم 6 وبعمل منزلقة، وبرجع على الجنب التاني على ال5 غرز حشو. بشتغل في أول غرزة تحت الحلقتين غرزة حشو. في الغرزة التانية بشتغل نص عمود. الغرزة التالتة بشتغل عمودين بلفة في نفس الغرزة. الغرزة الرابعة بشتغل نص عمود. والخامسة بشتغل غرزة حشو. بروح على الثلاث غرز حشو اللي هنا، بسيب أول غرزة وبدخل في التانية اللي هي في منتصف التلاتة وبسحب وبعمل منزلقة. هيبقى الشكل زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا. هكمل بقى بنفس الطريقة، بفوت الغرزة بتاعة الحشو اللي هي التالتة دي، وبدخل هنا في ال5 سلاسل وبشتغل حشو نص عمود، 2 عمود بلفة في نفس الغرزة التالتة، والغرزة الرابعة نص عمود، والخامسة حشو. في السلسلة رقم 6 بعمل منزلقة، سلسلة منزلقة، وبرجع على الجنب التاني بنفس الطريقة على ال5 غرز حشو. أول غرزة من ال5 بشتغل حشو، الغرزة التانية نص عمود، والتالتة عمودين بلفة، والرابعة نص عمود، والخامسة حشو. وبسيب أول غرزة من التلاتة الحشو اللي هنا وبعمل منزلقة في التالتة، وبكرر بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر السطر هنا كده. خلاص كده وصلت آخر السطر واشتغلت آخر غرزة منزلقة في غرزة الحشو اللي في المنتصف اللي هي في منتصف التلاتة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا. بقص الخيط وبسيب حوالي 50 سنتي من الخيط عشان التقفيل، وبسحب الخيط من آخر غرزة منزلقة. الخيط خلص معايا كده كده، برجع تاني اسحبه ناحية الخلف. ده هيكون شكل القلاب بتاع الشنطة. طبعا هننضف كل الخيوط الزيادة دي بإبرة التنظيف تحت الغرز، وبجيب الشنطة بتاعتي وبعمل معاينة. بحط فيها اي حاجة كده. هسيب مثلا 3 ورا، هنسيب 3 في الخلف، وهنخيط في الاتنين دول كده في الجنب ده وفي الجنب ده من الخلف. هيبقى الشكل كده. هبدأ اشبك بإبرة التنظيف.
انا هشبك في الاجزاء الصفرا بس. هبدأ من هنا من المنتصف من عند الخيط وبدخل. طبعا لو مش هتحطوا بطانة للشنطة هتشبكوا بالخيط الشفاف عشان ما يبانش بواقي الخيوط في الشنطة من الداخل. وهبدأ بقى اطلع كده من جوه لبره، وبدخل تحت الغرز اللي باللون الاصفر. بدخل تحت الغرزة اللي بعدها، وبطلع تاني ناحية بره من الغرزة اللي بعدها، وهكرر بنفس الطريقة. بمشي بالخياطة بتاعتي على الغرز كده تحت حرف الفي كده كده لحد ما اوصل عند الجنب ده، وبخيط جنب واحد بس من هنا، او لو انا هسيب 3 في الخلف بخيط لحد الجنب ده كده مع الجنب اللي هنا. برجع تاني بالخيط بقص الخيط وببدأ من هنا وبمشي على الاجزاء الصفرة دي كلها لحد ما اوصل للنقطة دي كده. هخيط القلاب هشبكه كويس جدا وهنضف الخيوط الزيادة ونرجع نكمل مع بعض. خلاص كده خيطت القلاب في الشنطة بإبرة التنظيف. خيطت بدأت من هنا كده وخيطت على الجزء الأصفر ده كله لحد ما وصلت عند الجنب التاني. بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكله جميل جدا. ونضفت الخيوط الزيادة. هيقفل كده. بعد كده هجيب الخيط الأخضر بعمل عقدة البداية وهشتغل 6 سلاسل. بسيب السلسلة رقم 6 وبحسبها ارتفاع وبرجع على ال5 سلاسل اللي قبلها. في أول سلسلة بشتغل غرزة حشو، السلسلة التانية بشتغل غرزة نص عمود، السلسلة التالتة بشتغل غرزتين عمود بلفة في نفس الغرزة، السلسلة الرابعة بشتغل غرزة نص عمود، والسلسلة الخامسة والأخيرة بشتغل غرزة حشو. هشتغل أول ورقة بالطريقة اللي أنا اشتغلت بيها الجزء الأصفر ده. بعد كده برتفع سلسلة وبلف الشغل وبشتغل مع غرزة الحشو وغرزة حشو في الجنب التاني من سلسلة البداية، ومع غرزة نص عمود وغرزة نص عمود، وهنا مع غرزتين العمود بلفة بشتغل غرزتين عمود بلفة، مع غرزة نص عمود بشتغل غرزة نص عمود، ومع غرزة الحشو هنا بشتغل غرزة حشو. كده انا اشتغلت اول ورقة. بدخل في اول غرزة حشو هنا وبعمل منزلقة، وبرجع على سلسلة البداية كده وبشتغل غرز منزلقة. بشتغل 5 غرز منزلقة عشان اثبت الشغل بتاعي.
بشتغل هنا كمان غرزة في السلسلة دي كده، هيبقى الشكل كده. طبعا تقدروا تشتغلوا الورقة بأي طريقة انتوا حابينها. هكتفي بالست سلاسل. هنضف خيط البداية ده بإبرة التنظيف تحت الشغل، وباجي على أي جنب من الجنبين، وبدخل هنا كده في الغرزة اللي هنا تحت غرزة الحشو بتاعة السطر الأخير. بسيب المنزلقة اللي بره، ماليش دعوة بيها خالص. بدخل هنا وبشتغل منزلقة، وبرتفع بعدد من السلاسل بطول الإيد اللي أنا عايزاه. أنا كده اشتغلت 100 سلسلة. هيكون مقاسهم 100 سنتي يعني متر. تقدروا تقللوا أو تزودوا زي ما انتوا عايزين. وبظبط السلسلة بتاعتي كده، بظبط واجهة الشغل، وبروح على الجنب التاني في الغرزة اللي هنا المقابلة للغرزة اللي أنا بدأت منها، وبدخل برضو تحت غرزة الحشو تحت حرف الفي هنا، وبعمل منزلقة، وبدخل كمان في الغرزة اللي جنبها وبعمل منزلقة. يعني أنا كده بشتغل الإيد بتاعت الشنطة في غرزتين من كل جنب، غرزتين من الجنب ده وغرزتين من الجنب ده. بدأت هنا بغرزة، وهرجع بغرز منزلقة على السلاسل اللي أنا اشتغلتها لحد ما أوصل عند نقطة البداية. هشبك الخيط في الغرزة التانية. بشتغل غرز منزلقة على السلسلة، على السلاسل كلها. هيبقى الشكل كده. هكمل لحد ما اوصل لاخر سلسلة عند نقطة البداية. وصلت هنا عند اخر سلسلة بشتغل فيها اخر غرزة منزلقة، وبدخل في غرزة الحشو التانية في الشنطة، بعمل منزلقة. بعد كده هشتغل الورقة التانية، هشتغل 10 سلاسل.
هشتغل الورقة التانية بنفس الطريقة. بعد ما اشتغلت 10 سلاسل هشتغل كمان 5، 1 2 3 4 5، وكمان سلسلة ارتفاع، وبسيب السلسلة الارتفاع وبرجع على ال5 سلاسل اللي قبلها وبشتغل الورقة التانية بنفس الطريقة. كده انا اشتغلت الورقتين وايد الشنطة، اشتغلتهم كلهم بفتلة واحدة زي ما انتم شايفين بطريقة سهلة جدا وشكلها كمان جميل جدا. مفيش عندي اي خيوط زيادة غير الخيوط اللي انا بدأت بيها واللي انا هنهي بيها الشغل بتاعي. هقص الخيط الزيادة وهنضف اطراف الخيط تحت الورق من الخلف، وهخيط القفل ده كده في الشنطة والجزء التاني هنا في الورقة دي بإبرة الخياطة. خلاص كده نضفت كل الخيوط الزيادة وخيطت القفل في الشنطة بإبرة الخياطة بقى الشكل زي ما انتم شايفين، وده شكل الايد، شكلها جميل جدا وطريقتها كمان سهلة جدا زي ما شفنا مع بعض. نضفت الخيوط بتاعة الورق. بكده نكون خلصنا الشنطة بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير واكتبوا لي رأيكم في التعليقات، واكتبوا لي كمان بتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.